Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez tous bien. Donc aujourd'hui, on va faire une petite vidéo, une demande d'admission à l'école de technologie supérieure. Donc tout d'abord, نخشوا في السيت اوفيسيال خاوتي كيما راكم تشوفوا etsmtl.ca. نهبطوا لتحت لهنا، نكليكيو admission. دونك كي تكليكي على admission تشوف واش من سيسيون نتاع حتقرا فيها او بيان لو بروغرام اللي حتقراه نتاع لو سيكل تاعك شي هو، سواء بريمي سيكل، دوزيام سيكل، تروازيام سيكل. بريمي سيكل بكالوريا، دوزيام سيكل ميتريز، تروازيام سيكل دكتوراه. دونك اللي حاب يقرا ليسونس كيما نقولو حنا في الجزائر يكليكي لهنا بروغرام دو بريمي سيكل، ماستر، دوزيام سيكل، دكتوراه، تروازيام سيكل. دونك باغ اكزومبل حنا نختارو دوزيام سيكل. فوالا لهنا يعطيك لي زيتاب ا سويفر. فوالا تقراهم لهنايا لو دوسي اكسيتيرا. فوالا احنا نروحو للتالتة ديريكتومون ونهبطو لتحت، نكليكيو ديبوزي اون دوموند دادميسيون. فوالا تو دابور خوتي لازم تعرفوا بلي لازم يكون عندكم ايميل، لازم يكون عندكم ايميل باه تقدروا ديروا اون دوموند دادميسيون في لو تياس. نجيو لهنا نكليكيو نوفيل دوموند. فوالا لهنا تكتب لو نو تاعك بالهاني، لهنا لو برينون، لهنا لادريس كوريال ou bien l'adresse email. gmail.com. فوالا نزيدو نعاودو لادريس ايميل لهنا. في كندا يقولوا لها ادريس كوريال ماشي ادريس ايميل، الايميل يقولوا له لو كوري. فوالا لهنا تختاروا مود باس لو ميم لهنا، مود باس كونفيرماسيون هادي بون سي بون. دونك نكليكيو لهنا كود تاع كابا تشادا نديرو كري لو كونت. دونك لهنا تختاروا السيسيون اللي حتقراو فيها، IT 2020, automne 2020, hiver 2021. Donc, par exemple, il faut toujours تختاروا une session اللي تكون بعيدة على la date de اللي حديبوزيو فيها البرمي ديتود au moins 6 mois، على الأقل 6 شهور. دونك نختاروا automne 2020. حنا درك رانا في مارس. دونك لو سيكل كيما قلنا دوزيام سيكل. pour les gens اللي حيختاروا بكالوريا ou bien licence راهم يديروا premier cycle. Le programme maîtrise. Maîtrise avec projet par exemple. نختاروا واحد. نتوما تختاروا لازم بروغرام اللي يكون قريب لواش قريتو في الجزائر. انا قندير في اكزامبل برك نعطيلكم كيفاه ديروا لا دوموند دادميسيون. اختاروا هذا ريجيم ديتود. ديما ديروا طون بلان لهنا، ديما ديروا طون بلان ريجيم ديتود. فوالا سويفون هنا بي الجيري. ديبلوم. دونك الدبلوم اللي عندك في البلاد وش هو. دونك اللي عنده ماستر يحط ماستر. سبيسياليزاسيون شوف سبيسياليزاسيون تاعك اللي قريتها في البلاد وش هي. ايتابليسمون اللي قريتي فيه، اليونيفرسيتي اللي قريتي فيها في البلاد وش هي. باغ اكزومبل هنا باجي مختار عنابة. هادي ايتا دوبتونسيون. دونك لهنا اللي داه الدبلوم تاعو يدير اوبتوني. اللي باغ اكزومبل درك العام هذا راهو يقرا ماستر 2
يدير obtenir معناتها راح يديه مازال ما داهش دونك حنا نديرو obtenu mois de début دونك أول عام أول شهر دخلتي فيه اليونيفرسيتي وهذا وقتاه فضيتي القراية تاعك من اليونيفرسيتي ولا آخر عام اللي قد تقرا فيه درك باغ اكزومبل أنا ديتو في 2019 فوالا هادي دات دوبونسيون هادي وقتها ديتي الدبلوم تاعك جويي 2019 لهنا لي مويان لهنا L1 فوالا لهنا L2 لهنا L3 ليسونس 3 لهنا لي مويان تاع بروميير اني تاعك يونيفرسيتار لهنا دوزيام اني لهنا العام تاع لا ليسونس تحطهم لازم قد فوالا 12,42 لهنا تاع الماستر 1 لهنا تاع الماستر 2 فوالا اجوتي هنا لي كوردوني تاعك اوتر برينون سي فاكولتاتيف هادي متعبيهاش دونك لهنا لا دات نيسونس لا دات نيسونس تاعك سكس سوا ماسكولين سوا فيمينا لونغ ماترنال عرب ولا كابيل جو بونس كابيل مكانش والله اعلم فوالا انا مون بير arabe et ma mère kabyle langue d'usage français code permanent دي مديروهاش هادي فاكولتاتيف هادي suivant lieu de naissance étranger statut légal permis d'études voilà pays de citoyenneté Algérie pays de naissance Algérie فوالا لا فيل تكتب لا فيل تاعك suivant لهنا تبدل هنا دير الجزائر الجيري هنا تكتب لادريس تاعك والادريس تاعكم خاوتي هنا تكتب نيميرو تليفون سيلولار ولا تاع لا ميزون فيكس دونك انا راني عبيت هكاكا برك نتوما تكتبو النيميرو تاعكم لهنا لو نون دو فوتر مير بوهنا وسناني le nom de votre père خليوها كيما راهي هادي لهنا pour l'emploi donc pour les gens qui ont entamé un emploi en Algérie ou bien pour les gens اللي قاعدين يخدموا درك اخاوتي في الجزائر لهنا يعبيو هادي اجوتي ان امبلوا ميم لي جون اللي يخدموا من قبل باغ اكزومبل 2 زون هاكا درك راهم اون شوماج يحطوها هادي
يحطوا لا دات دومبلوا من وقتها لوقتها ويديروا اجوتي بور لي جون اللي مازالوا للدرك étudiant ou bien اللي راهم اون شوماج ما خدموش خلاص ينيوريوها ليطاب هادي ديريكت. فوالا بوليتيك لينغويستيك. لهنا خاوتي لازم تختاروا وحدة من هادوما كل درك سا ديبون لو كا تاعكم انتم. اقراو مليح ها. لهنا قالك vous avez fait. لهنا لازم تختاروا وحدة من هادوما كل لازم تختاروا منها وحدة برك باش تبعتوها لهم بعد. لهنا قالك vous avez fait vos études secondaires entièrement en français. دونك لهنا اللي قرا في الليسي en français يعني ما قراش خلاه بالعربية يكليكي لهنا. دونك في لو كا تاعنا سي امبوسيبل. Vous avez reçu l'épreuve uniforme de français langue d'enseignement littérature. دونك هادي pour les Canadiens. هادوما كل خاطين تاعنا حنا. Voilà هادي. Vous avez obtenu un diplôme qui nécessite au moins 3 années d'études universitaires entièrement en français. Donc pour les gens qui ont 3 ans en université entièrement en français, c'est le cas de la plupart des universités algériennes. Donc تكليكي لهنا. درك لهنا اللي ما عندوش واحد باغ اكزومبل دركا يقرا بريمير اني في اليونيفرسيتي. لهنا تروح للو كا هذا سوا يكون عندك الدالف ولا تي سي اف. راهم يشرطولك لهنا يقولك عندك بي دو ولا سي ان ولا سي دو. المهم من تحت البي دو ما يقبلوهاش. هاي تي سي اف فوالا avec un résultat B1. فوالا ميم اذا عندك بي 1 تحطها لهنا. هاي ميم اذا عندك بي 1 تحطها. واللي ما عندوش خلاه يدير هادي je ne réponds à aucun des critères précédents. بصح هادي راح تأثر من بعد في التريتمون الدوسي تاعكم خاوتي. انا حنختار هادي سي مون كا. ندير سويفون. فوالا وصلنا ليطاب تري امبورطونت هادي. لهنا لازم نولهكم على حاجة. لازم pour chaque téléversement لازم يكون un seul PDF. Par exemple, tous voilà, les diplômes admissibles de baccalauréat, licence et master. Il faut que les 3 diplômes soient en même PDF. Voilà, les relevés de notes, baccalauréat L1, L2, L3, M1 et M2. لازم يكونوا il faut qu'ils seront tous dans le même PDF. فهمتوني خاوتي باسكو تيليفيرسمون يكون مرة واحدة برك. تيليفيرسمون سي اون سول فوا. انا راح ندير نتيليفيرسي برك هكاكا باش ندير مثال برك سي جوست ان اكزامبل. فوالا نديرو جوست ان اكزامبل. فوالا حندير جوست ان اكزامبل انا. نتوما ديروهم في البي دي اف كيما قلت لكم. دوك نعطيكم اسم السيت تاع البي دي اف المليح لي كومبيني لي دوكيومون. فوالا بي دي اف كومبين. فوالا هنا يكومبيني لك لي ديبلوم تاع الباكالوريا ديبلوم تاع ليسونس ديبلوم تاع ماستر dans un seul PDF. Après relevé de notes baccalauréat relevé de notes L1 relevé de notes L2 relevé de notes L3 relevé de notes M1 relevé de notes M2 tous dans le même PDF dans un seul PDF. voilà لهنا ديرها هاك. من بعديك لازم ما يديباسيش 10 ميجا اوكتي. اذا ديباسا هذاك لو دوكيمون 10 ميجا اوكتي واش ديرو تروحو تكومبريسيوه خاوتي. كومبريسور ها فوالا تهزوه وتحطوه وديروا له كومبريسي. فوالا درك انا باش نكمل لكم برك لهنا السيرتيفيكا دو نيسونس او بيان لاك دو نيسونس. لهنا كيما قلت لكم هادي
3 années d'études universitaires en français. فوالا هاديك راكم تلقاوها في لانكس أخاوي. دونك هادي تلقاوها في لانكس، سوا لانكس تاع الليسونس سوا لانكس تاع الماستر. كي تديو نتوما الدبلوم تاعكم تاع الليسونس ولا تاع الماستر يمدولكم لانكس. في لانكس هادوكا يمونسيونيو باللي راكم قريتو 3 اني اون فرونسي. في تاع الليسونس يمونسيونيو بلي 3 اني اون فرونسي، و بور ماستر يمونسيونيو بلي 5 اني اون فرونسي. دونك l'un des deux c'est acceptable. لهنا لاك نيسونس. دونك انا ندير برك اكزامبل باش نكمل لكم لا ميثود برك كيفاه ديروا لا دوموند ادميسيون. دونك هذا السي في دو بريفيرونس السي في ديروه سو فورما كنديان. فوالا السي في تاع لي كنديان تلقاهم ما يحطوش فوتو باغ اكزومبل، ديروه كنديان نتوما خير. فوالا هذا ديبلوم ادميسيبل كيما قلت لكم، ان سول بي دي اف parce que le déliversement une seule fois. Si tu sauvegardes, tu reviens, tu trouves rien. Voilà, regarde, aucun. Si tu ajoutes un autre document, le document précédent qui a été téléversé, il sera automatiquement effacé. Voilà le relevé de notes, les relevés de notes. Juste un exemple, bref. Sauvegarder, dire au suivant. Là, non. Les conditions politiques sur le plagiat. Donc, j'accepte les conditions. J'accepte. دونك لهنا تفيريفيو لي كوردوني تاعكم اذا صحاح ماشي صحاح، اسكو غلطتو في حاجه فيريفيو بالعقل. فوالا ديرو سويفون. دونك وصلنا ليطاب الاخرى هادية. اللي عنده كارت فيزا او يخلص بالكارت فيزا تاعو، واللي ما عندوش يشوف كاش واحد صاحبه ولا واحد في الفيسبوك يكون كونفيونس، باغ اكزومبل واحد عنده بايسيرا ولا واحد هاك يخلصلو. فوالا دات ديكسبيراسيون تاع لا كارت، mois d'expiration, code de sécurité اللي يجي من اللورا تاع لا كارت و derrière de la carte. Voilà numéro de la carte, titulaire de la carte, le nom اللي يجي في لا كارت. من بعد كدير بيي، بعد كي دير بيي ça dépend après combien de jours ils vont te répondre. Donc كاين دي كا dans 4 jours, كاين دي كا dans 12 jours, كاين دي كا dans une semaine, كاين دي كا dans un mois, كاين دي كا dans 2 mois et plus. Donc, d'habitude, il ne dépasse pas les 2 mois. Voilà. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.